السلام عليكم. طبعا زي ما حضراتكم شايفين انا لميت كل الخشب اللي عندي، القصاير والمقطع يعني لميت كل الخشب اللي ملوش اي لازمه طبعا، ورحت جاي ماسكه مقطعه كله على المنشار 2 سم فليود، خشب طبالي، خشب سويدي، قطعه مش عارف ايه. كل اللي عندي لميته وقلت انا عايز استفيد بيهم، ورحت مقطعهم ورحت جاي كابسهم بالغيره كويس، ورحت جاي عامل بيهم من قطعه واحده من اللي انا كبستهم. انا كبست اكتر من قطعه، خدت منهم قطعه عملت بيها المشروع دوت. كملوا معايا وقول لي رايك. دي سابع ساعه انا عملتها على القناه، قول لي اي واحده فيهم افضل من وجهه نظرك، واكون شاكر لحضرتك لو حطيت لي لايك على الفيديو، ولو ما كنتش مشترك اشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصل لك كل فيديو جديد ان شاء الله بنعمله. والساعة دي المرة دي انا عاملها للمطبخ، يعني عاملها صغيرة شوية، حاطط العقارب بتاعتها زي ما حضرتك هتشوف ان هي تمشي للمطبخ. هي طالعة ساعة جميلة، ومنتظر تقول لي حضرتك رأيك ايه في الساعة، وان شاء الله تعجبك. واشوف وشكم على خير في فيديو جديد. سلام عليكم.